بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم فاطمة الزهراء، أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هنتكلم عن الملابس الشفافة أو الملابس الكاشفة في المنام. هنتكلم عنها للعزباء، للمتزوجة، للحامل، للمطلقة، وكمان للرجل. أول حاجة الفتاة العزباء ما تشوف إن هي بترتدي ملابس شفافة في المنام، فمعنى كده إن هي هتتعرض لكرب أو هتتعرض فترة فيها حزن. كمان الملابس الشفافة معنى كده ان هي بتخالط ناس او في ناس محيطين بيها. الناس دول للأسف فاسقين ومش بيتمنوا الخير ليها. كمان الفتاة العزباء من الرموز اللي بتدل كمان على ان هي بتعمل امور او بترتكب يعني السلوكيات دي للأسف بتسيء لسمعتها. كمان لما تشوف ان هي لابسه ملابس شفافه، فمعنى كده ان هي هتسمع وعود من شخص بالزواج، ولكن الشخص ده هيكون كاذب ومش هينفذ وعوده. كمان لما تشوف انها لابسه ملابس شفافه، فمعنى كده ان هي للاسف هتتعرض لظلم او لاعتداء او اخذ حق من حقوقها. لما تشوف ان هي لابسه ملابس بيضة ولكن الفستان ابيض، ولكن الفستان ده شفاف، فمعنى كده ان هي هترتبط بشخص، ولكن الشخص ده مخادع وقاسي جدا وغير صالح. الملابس الشفافة القديمة للفتاة العزباء معنى كده ان هي هتعود لمعصية كانت بترتكبها في الماضي. أما الملابس الواسعة للفتاة العزباء فده تكبر ويعني إنفاق ببذخ. كمان رؤية اللبس القميص الشفاف فده للأسف يدل على شدة وعلى هم هيصيبها. لو شافت ان هي لابسة المنطلون ده هو اللي شفاف، فدي للأسف تدل على مشاكل أو على شيء أو أمر سيء هيحصل، وفي الأخص هيحصل في عملها. كمان لما تشوف ان هي لابسة جاكيت او الجاكيت بتاعها شفاف، فمعنى كده ان هي هتفقد للأسف هتفقد حد كان بيمثل لها الحماية، بيمثل لها السند. المرأة المتزوجة لما تشوف ان هي لابسة ملابس شفافة، فدي بتدل على علاقة غير مستقرة مع زوجها، ممكن تدل على خلافات او مشاكل، ممكن للأسف توصل للانفصال. كمان لبس الملابس الشفافة بتدل على فقر وعلى يعني سوء في المعيشة. كمان لبس الملابس الغير مستورة أو الشفافة بتدل على إن هي مهملة في حق زوجها وفي حق أولادها. كمان لبس الملابس أحيانا لو كانت هي مريضة فبتدل على الأسف على إن المرض هيشد شوية عليها أو هيزيد شوية عليها. كمان لبس الملابس الشفافة أو الغير ساترة للمرأة المتزوجة بتدل كمان على إن هي مش ملتزمة كفاية بالعبادات، فعليها أو في ذنب أو في معصية، فعليها إن هي تتوب وترجع مرة تانية لله. المرأة الحامل كمان لما تشوف إن هي لابسة ملابس شفافة، فدي بتدل على خصومة أو خلافات ممكن تحصل بينها وبين أهل زوجها. كمان ممكن تدل على مشاكل أو ولادة صعبة. كمان ممكن تدل كمان على لو شافت ان هي لابسة يعني اللي هو ملابس النوم الشفافة، فممكن تدل على ولادة أنثى، والله أعلى وأعلم. لما تشوف ان هي خلعت الملابس دي اللي هي الملابس الشفافة، فدي تجاوز مصاعب أو يعني تجاوز محنة. كمان سلامة ليها ولمولودها، ولو كانت مرت بأزمة صحية في فترة الحمل فهتزول. المرأة المطلقة لما تشوف ان هي لابسة ملابس يعني شفافة، فدي للأسف بتدل على ان هي بتتبع طريق الضلالة او طريق سيء. كمان لبس الملابس الغير مستورة للمطلقة بتدل برضو على ان هي بترتكب افعال او سلوكيات شوية تضر بسمعتها. كمان لما تشوف ان هي لابسه فستان شفاف، فمعنى كده ان هي هترتبط الشخص ده غير مناسب، وبالاخص هيكون شخص متسلط وظالم.
كمان لبس الملابس الشفافة اللي برضه ممكن تدل على إن هي بتتكلم أو بتجيب سيرة الناس بالأخص في الأعراض. كمان لبس الملابس أو لبس القميص الشفاف أحيانا يدل على عودتها لطليقها، ولكن عودتها على غير رغبتها أو عودتها بقوة. الملابس الشفافة للرجل أولا برضو بيدل على ذنب أو معصية هو بيرتكبها، ممكن يدل على إسراف مال. أما يشوف الرأي إن هو بيشتري ملابس شفافة، فمعنى كده إن هو بيصرف ماله على الشهوات أو على ملذات الحياة. كمان ممكن تدل على خداع الناس أو تسلطه عليهم. كمان ممكن يدل على طلاق الزوجة أو انفصال عن الشريك. برضو من الرموز لو كان هو مريض فممكن تدل على زيادة في المرض بتاعه. برضو من الرموز اللي ممكن تدل على تعرضه لضغوطات كتير أو تعرضه لمشاكل كتير وهيكون في حاجة للمساعدة. كمان من الرموز اللي ممكن تدل على ان هو شوية مهمل في حق زوجته او في حق عيلته بشكل عام. ده كده باختصار رؤية الملابس الشفافة. فسرناها للفتاة العزباء، فسرناها للمرأة المتزوجة، للمرأة المطلقة، كمان للمرأة الحامل، وكمان للرجل. وعرفنا امتى بتكون رؤيتها محمودة وامتى بتكون رؤيتها غير محمودة. بتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. لو في اي استفسار او سؤال اكتبولي تحت وانا ان شاء الله هرد عليكم. بشكركم جدا واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.